Bonjour à vous tous. Dans cette vidéo, on va détailler le deuxième chapitre le financement et paiement internationaux qui concerne les moyens de financement. Donc, on va voir كيفاش traiter ou analyser un cas pratique qui traite le deuxième chapitre du financement et paiement internationaux. Donc déjà قلنا que في chapitre الثاني ديال les moyens de financement كنقسموا les moyens l'ensemble des moyens de financement كيتقسموا ليه على جوج ديال les groupes. Le premier groupe c'est les moyens de financement à court terme et deuxième groupe هو le moyen de financement à long terme. Les moyens de financement à long terme. Donc وشفنا شنو هو الكريتير اللي كيخليني نحكم على راسي واش هذا الكان اللي عندي واش nécessite un moyen à court terme ou là un moyen à long terme. قلنا كنشوفوا la nature ديال هذاك l'achat اللي غنديرو. Donc la nature ديال داك le produit qu'on souhaite acheter. Il est un produit destiné à la consommation. Donc on a كنهضروا على les moyens de financement à court terme. Il est un bien destiné à l'investissement. Donc on a كنهضروا على un moyen de financement à long terme. علاش كنقول un moyen de financement à long terme ou un moyen de financement à court terme حين ديجا حنايا قلنا l'objectif اللي خصنا نكونوا كنتعلموا ولا اللي خصنا نحققوا فاش كنكونوا كناناليزيو هاد لو كا براتيك سي كو اننا نلقاو un moyen de financement qui va nous permettre de couvrir ou là de financer l'achat ديالنا avec le minimum de coût. علاش حيت حنا tout simplement قلنا كنعتمدوا على un agent économique باش نجيبوا الفلوس pour financer l'achat ديالنا اللي حنا اصلا محتاجين ليه. دونك ملي كنعتمدوا على ان اجون ايكونوميك واحد اخر باش يعطينا الفلوس كيحسب علينا واحد لو كو اللي هي القيمه ولا لا فالور ديال ولا لا كونتربارتي ديال لا بارتيسيباسيون ديالو اللي من خلالها حنايا حققنا هاد لاشا ديالنا اللي غنربحوا نديجاجيو منه حنا واحد هاد لو بينيفيس هذا. وما يمكنش حنا نربحوا بوحدنا ونستغلوا الناس ونربحوا غير بوحدنا. كنستغل واحد لاجون ايكونوميك خصو حتى هو يربح معايا كنربح انا خصو حتى هو يربح معايا. دونك كنقولوا دونون غانيون. دونك ولكن حنايا اوطون كو سوسيتي خصنا ما نخسروش بزاف ديال الفلوس. سي بور سا كان خصنا نلقاو لو بون موين دو فينانسمون. سا ديبون لو بوزوان ديالنا و سا ديبون لا سيتوياسيون فينانسيير ديالنا. دونك شنو اللي كيخليني كنقول قلنا واش موين دو فينانسمون ا كور تيرم ولا لون تيرم. لو كور تيرم سي تو سامبلومون ملي كنكون محتاج un bien destiné à la consommation. Par exemple, ملي كنكون محتاج la matière première, donc automatiquement خصني نلقى un moyen de financement à court terme. Tout simplement علاش هنايا غنخدموا لا لوجيك. غنحتاج une matière première. ديجا قبل ما ندخلوا لا لوجيك غنشرح لكم واحد الحاجه. ديجا لو كو ديال هاد لو موين دو فينانسمون اللي تو ديبون دو لا سوم اللي غادي ناخذ من هذاك لاجون ايكونوميك و لا دوري فاش غنرجع هذاك لا سوم كامله لمولاها. الا خديت مثلا ان كريدي بوندون 5 سنين ديال واحد لا سوم اكس ماشي هي الا خديت لو ميم لا ميم سوم بوندون واحد العام ديال بوندون اون دوري ديال عامين. دونك الا خديت سوم اكس دورون 5 سنين ماشي هي دورون عامين. دونك 5 سنين غيكون لو كو طالع بزاف حيت لي زانتيري كيتخلصوا على 5 سنين الوغ كو الا كانت غير عامين لي زانتيري غنخلصوهم غير على عامين. غنخلصوهم على 24 شهر ماشي هي 60 شهر. دونك هنايا كيتزاد كل ما تزادت المده بلا ما نشونجيو لو مونطون الا تزادت غير المده دونك كتزادوا عندنا كيطلع لنا الكو. ولا الا خلينا نفس البيريود مثلا ان مونطون اكس افيك ان مونطون ايغريك سوا بجوجهم خديناهم في واحد لا بيريود بيان ديتيرميني. مثلا خدينا لو مونطون اكس و لو مونطون ايغريك دورون عامين دو كريدي دورون عامين. الا كان لو مونطون اكس هو الكبر من المونطون ايغريك راه لو كو اللي غنخلص على اكس كبر من لو كو اللي غنخلص على ايغريك. دونك جو دو فير اتونسيون توجور لو مونطون اي لا دوري. دونك الا كنت انا محتاج عندي ان بوزوان ولا محتاج ان موين دو فينانسمون ا كور تيرم خصني نختار ان موين دو فينانسمون ا كور تيرم. ما ناخذوش ا لون تيرم حيت الا خديت ا لون تيرم انا غنخلص لو كو على واحد لا بيريود اللي كبيره بزاف وغنخلص ان كو تري زيلفي بارابور لا نورم اللي انا محتاج ليها. دونك نرجعوا لا لوجيك ديالنا حنايا. الا قلنا مثلا ان بيان ديسيني على كونسوماسيون جينيرالمون كيكون لا ماتيير بروميير. انا كنحتاج لا ماتيير بروميير ديجا الستوك ديال لا ماتيير بروميير كيكون في لا كلاس 3. دونك سي لاكتيف سيركولون يعني الحاجه ان اليمون اللي كان اكسبلواتي فيه في العام
plusieurs fois. Donc كنحتاج une matière première باش ندير l'exploitation pour produire ولا pour fabriquer des produits finis اللي انا خصني نبيعهم le plus tôt possible. ما خصهمش يبقاو عندي بزاف في لو ستوك، حيت الا بقاو عندي في لو ستوك عاوتاني كيتزادوا عليا لي كو. دونك انا جو شيرش توجور باش انني نكسبلوتي ديك لا ماتيير بروميير رابيدمون، نصاوب بها دي برودوي فيني ونبيعها رابيدمون. دونك هنا علاش كنقولوا حنايا محتاجين ان موين دو فينانسمون ا كور تيرم، حيت انا تو سامبلومون هذيك لا ماتيير بروميير غنصاوبها نكسبلوتيها بزربه ونحاول لو بلو تو بوسيبل نبيعها. منين نبيع لي برودوي فيني اللي صاوبتهم بها، دونك منين كنبيع هذوك لي برودوي فيني، دونك اشنو كندير انا؟ كنريكوبيري منهم الفلوس، كنجيب الفلوس اللي خصني نرجع لمولاهم اللي خديت من عنده هذاك لو موين اللي اعتمدت عليه باش نجيب هذاك لو فلوس باش ناخذ لا ماتيير بروميير. دونك هنا خاصني غير واحد لا دوري قليله بزاف باش انني نريكوبيري الفلوس اللي ديجا شريت بهم لا ماتيير بروميير، وكنريكوبيريهم دون فاسون اللي هي رابيد. سي بور سا كيخصني نختار ان موين دو فينانسمون ا كور تيرم، نختار لا دوري ولا لا بيريود اللي غنقدر فيها نريكوبيري لارجون باش انني نعطي السيد فلوسو ونخلص ليكو غير على ديك لا بيريود. سوبوزون كو انني غنشري اون ماتيير، ناخذ محتاج انني نشري لا ماتيير بروميير اللي غنصاوب بها واحد لا كوموند اللي غنبيعها ديسي 2 موا. ما يمكنش ليا، ما خصنيش ناخذ مثلا ان كريدي على عام، حيت انا غناخذ الكريدي اليوم غنشري لا ماتيير بروميير ديسي 2 موا غادي نبيع لي برودوي فيني اللي صاوبت بهذيك لا ماتيير بروميير. دونك غنريكوبيري الفلوس بامكاني انني من هنا لشهرين نرجع الكريدي لمولاه افيك لي كو غولاتيف لهاد الشهرين. اما الا خديت على عام، دونك انا ريكوبيريت الفلوس بوندون شهرين، دونك نقدر نغطي هذاك نرجع ليه فلوسو افيك لي كو ديال شهرين. ولكن انا درت واحد لا موفيز جيستيون، خديت 12 شهر، دونك غتزاد عليا 10 شهور دو بلوس اللي غنخلص عليها ديكو غير هكذاك. الوغ كو انا لو بوزوان ديالي كان غير شهرين وانا خلصت ليكو على 12 شهر، يعني 10 شهور زايده عليا في ليكو. دونك علاش؟ حيت ما درتش اون بون جيستيون ولا ما درتش واحد البون اناليز اون ميور اناليز باش انني نجيري لو كو ديالي. دونك هذا ان بون اكزومبل باش نعرفوا اشنا هي لامبورطونس باش انني نختار le meilleur ou le bon moyen de financement اللي انا محتاج ليه. دونك كنشوف لا سيتوياسيون ديالي alors que الا كان عندي ان besoin ولا كنت محتاج بغيت نشري ان بيان ديستيني على الانفستيسمون، مثلا بغيت نشري اون ماشين، دونك ماشين كتسوى بزاف ديال الفلوس، مثلا كتسوى واحد 100 مليون. ملي غنشري انا ديك 100 مليون خصني بزاف ديال الوقت وانا كان اكسبلواتي في هذيك لا ماشين باش يلاه نكوفري لو مونطون ديال هذيك 100 مليون. ما يمكنش نشري ديك لا ماشين اليوم ونخدم بها 6 شهور ونجمع منها 100 مليون، هذه امبوسيبل، ما يمكنش. دونك سي بور سا هنايا كنحتاج لواحد المده طويله باش نقدر نسترجع الفلوس ديال هذيك لا ماشين. دونك خصني نختار ان موين دو فينانسمون اللي نقدر نرجعو على مده طويله، يلاه يكفيني الوقت باش انني نكسبلواتيه بهذيك لا ماشين ونريكيبيري الفلوس ونبقى نرجع شويه بشويه. سي بور سا ديك 100 مليون عوض ما ناخذ نختار ان موين ا كور تيرم ب 100 مليون، غنختار ان موين دو فينانسمون ا لون تيرم مثلا 5 سنين. دونك باش انني نرجع 100 مليون في 5 سنين ماشي هي باش نرجعها في 6 شهور ولا 8 شهور ولا عام ولا عامين. دونك 5 سنين غنرجع شويه بشويه، غنكون خدام على راحتي وخدام براحتي وكنرجع بشويه بشويه حتى كنقدر نكوفري هذيك لا شارج كامله. دونك بيان سور كو هنايا لو كو غنخلصوا على 5 سنين، سي فري كو الكو غيكون طالع شويه، ولكن جي با لو شوا. علاش؟ حيت الا بغيت نختار ان موين دو فينانسمون ا كور تيرم ديجا هادوك يكونوا بلافوني، كيكون البلافون ديالهم ليميتي، ما نقدرش نديباسي واحد لو مونطون على حساب ديما على حساب لاجون ايكونوميك اللي تعاملت معاه، هو كي امبوزي عليا دي بلافون اللي ما نقدرش انا نديباسيهم. تو ديبون ديجا لا سيتوياسيون فينانسيير ديالي، تو ديبون دو بزاف ديال الحوايج. دونك اليوم غادي نديطايو في هاد لا فيديو هادي، غادي نديطايو نشرحوا مزيان شنو هما لي موين دو فينانسمون ا كور تيرم، وشنو هما الحوايج اللي خليوني انني نحكم بان هاد لو موين اللي خاصني ماشي لي زوطر. وكنعاود نقولها كيف ما قلتها في لا فيديو بريسيدونت كو ان سول بور شاك كا ان سول موين اللي غادي ينفعني، سوا يكون ا كور تيرم سوا يكون ا لون تيرم. وبارمي مثلا الا كنت انا محتاج الان موين دو فينانسمون ا كور تيرم، راه غير واحد اللي غيكون فالابل بور كاع لي ريبونس. خصني نلقى لو ميم كا ولا لو ميم موين
de financement. ماشي انا نلقى un moyen de le premier moyen de financement وصاحبي يلقى le deuxième ولا le troisième le quatrième. Donc واحد فينا عنده غلط. Donc chaque cas عنده une seule réponse اللي خص كل شيء يلقاها وباش نلقاوها خصنا نخدموا لا لوجيك ولا خصنا on doit chercher quelques informations في l'énoncé d'exercice اللي غيعاونوني باش نبريسيزي la réponse ديالي. Donc ندوزو déjà les moyens de financement à court terme كاينين خمسه. كاين facilité de caisse, crédit de trésorerie, l'escompte, الموبيليزاسيون دو créances nées à l'étranger وعندنا لا فاكتوراج. غنشوفوا كل واحد فيهم اشنو كنقصدوا به وشنو هما لي زافونتاج و لي زانكونفينيون ديال كل واحد فيهم. دونك وهاد لي زافونتاج و لي زانكونفينيون هما اللي كيعاونوني باش انني نختار لو بون شوا. علاش؟ حيت كنقلب عليهم توجور. انا ملي كنقرا لي لانسي ديكزيرسيس انا كنبقى كناناليزي هذوك لي زانفورماسيون. جو شيرش توجور اونتر لي لين، ما غنبقاش كنقرا هكذاك بيتمون. خصنا نعرفوا اشنا هو نفهموا او دولا ديال هذيك لا فراز ولا ديال هذيك ليكسبرسيون اللي عندنا في لي لانسي ديكزيرسيس. دونك انا كنكون كنقرا لي لانسي ديكزيرسيس وكناناليزي هذيك لانفورماسيون اشنو كنكتشف فيها معلومات. دونك وكتكون عندي لا كاباسيتي بيسكو غنكون فاهم مزيان لو كور ديالي، كتولي عندي لا كاباسيتي اوتوماتيكمون باش انني غير كنقرا والدماغ ديالي كيبدا كيديتيكتي بزاف ديال لي زانفورماسيون وكيبدا اشاك فوا كيعطيني قريت هاد لانفورماسيون هادي غتعطيني هاد لو مويان هذا، من بعد قريت اون نوت انفورماسيون انولات لي هاد لو مويان هذا اورينتاتني فيغ ان اوتر مويان دو فينانسمون. دونك هكذا كنمشيو. نبداو دابا لو بروميير موين دو فينانسمون ا كور تيرم اللي هو الفاسيليتي دو كيس. الفاسيليتي دو كيس هو ان موين ولا هي واحد لا سوم ديال الفلوس اللي كتاكورديها ليا ولا سورت دو كريدي اللي كتاكوردي ليا لا بنك. ملي كنكون انا جينيرالمون في لا براتيك ملي كنكون انا كنحتاج ولا ملي كتكون لا سوسيتي كتحتاج لواحد الفلوس غير بوندون واحد لا بيريود تري كورت وهذه كتكون تري بلافوني. باغ اكزومبل في لا براتيك مثلا منين كتجيك مثلا شي كوموند على غفله باغ اكزومبل جاك شي كوموند تري امبورطونت وما عندناش حنايا لا كاباسيتي باش نفينونسيو. حنا توجور دابا كنهضروا على لي موين دو فينانسمون ا كور تيرم. دونك على لي محتاجين عندنا دي بوزوان ديستيني ا لا كونسوماسيون. دونك اكزومبل انا كنقولوا لا ماتيير بروميير. دونك جاتني واحد لا كوموند كبير على غفله، الفلوس اللي عندي ما نقدرش انني نفينونسي بهم هذيك لا كوموند. حيت خصني ديجا بريباريها ونوجدها للكليان ونعطيها ليه باش هو يخلصني. منين غيخلصني ديك الساعه غادي نرجع الفلوس لا بون. دونك انا ما عنديش مي بروبر مويان ما كافينيش باش انني نفينونسي هاد لا كوموند هادي. كنمشي عند لا بنك كنقول لها هاد اكوردي ليا فاسيليتي دو كيس. لي زافونتاج او لي زانكونفينيون ديال هاد لي زافونتاج ديال هاد الفاسيليتي دو كيس سي كو انه تيكون لا بروسيدور تكون سهله بزاف وكتكون مع. علاش كتكون سهله؟ حيت حنا كندومونديو هاد الفاسيليتي دو كيس من لا بنك اللي حنا لا سوسيتي حاله فيها لو كونت بانكير ديالنا. دونك كيكون التعامل ديجا عندنا واحد ليستوريك ديال التعامل. دونك لا بنك كتثق فينا وكتسهل علينا المأموريه وكتعامل معنا. دوكو هي راه عارفانا باننا خدامين مزيان غير غترجعنا الفلوس غنرجعهم ليها. دونك كاينه واحد اون سيغتين كونفيونس ما بيناتنا. دونك سهل باش اننا ناخذوا الكريدي ولا الفاسيليتي دو كيس. الوغ كو لانكونفينيون سي كو كيكون لو كو ديالها كيكون طالع بزاف، لو طو دانتيري كيكون طالع بزاف. ثاني حاجه سي كو كتكون تري بلافوني. ملي كنقول تري بلافوني يعني انني كاين واحد لو مونطون لو بلافون اللي ما خصنيش نديباسي كيكون هابط بزاف. ما كاينش ان مونطون كبير اللي نقدر انا نستافد منه سو فورم دو فاسيليتي دو كيس. ندوزو لو موين الثاني اللي هو كريدي دو تريزوري. هذا الكريدي دو تريزوري امتى كنفكر فيه؟ منين كنكون كنقرا لي نونسي ديكزيرسيس باش نقول انني محتاج لكريدي دو تريزوري. دونك هذا الكريدي دو تريزوري اللي ديستيني لي زاكتيفيتي سيزونيير. سيتادير كوا لي زاكتيفيتي سيزونيير هي الانشطه الموسميه. يعني واحد لاكتيفيتي كوميرسيال بيان سور ولا اندستريال اللي كتكون مره في العام. بحال مثلا في الدخول المدرسي ولا سواء في المدرسه ولا في لافاك ولا لي زيكول سوبيريور. دونك في لا رونتري سكولير دونك شنو هي لاكتيفيتي اللي كتخدم بزاف؟ شنو هما الحوايج اللي كيتبعوا بزاف؟ هما الكتوبه سواء لي مانيوال ولا لي كاي. دونك هاد لي مانيوال ولا هاد لي كاي خصهم يتبريباراو قبل من لا رونتري سكولير. دونك امتى غيتبريباراو في الصيف وكيتبريباراو مره واحده في العام. دونك اكتيفيتي سيزونيير غادي كناخذوها كاكزومبل. دونك كاكزومبل باش نفهموا مزيان هاد لو كريدي دو تريزوري. دونك حنايا مثلا لي زامبريمري ولا المطبعات اللي غيوجدوا لنا هاد الكتوبه هادو كيخصهم ديجا ان بودجي بور فينونسي هاد لاكتيفيتي باش يبريباريو. دونك في الصيف كيوجدوا هاد الكتوبه هادي كاملين ولكن في هاد لا بيريود فاش كيبريباريوهم غير كيديبونسيو د لارجون. يلاه كيتحملوا غير il supporte que des coûts. مازال ما كيبيعوش ما غيبيعوش حتى لو موا دو سبتمبر. الوغ كو هما في لو موا د جوان مثلا و جويي و اوت كاينه لا برودكسيون و لا برودكسيون نيسيسيت
واحد لو فينانسمون. دونك في الصيف هاد لي سوسيتي هادو ولا هاد لي زامبريمري هادو ما كيدخلوش الفلوس، مازال ما كيربحوش الفلوس، ولكن غير كيسيبورتيو كيتحملوا واحد المصاريف. دونك هذوك المصاريف بيسكو هما ما يقدروش يتحملوهم كيمشيو عند لا بنك باش تاكوردي لهم واحد لو كريدي كنسميوه حتى هو كريدي دو تريزوري. دونك ملي كتكون عندي اون اكتيفيتي سيزونيير ما غنقولش فاسيليتي دو كيس، ولكن غادي نقول غنفكر اوتوماتيكمون في لو كريدي دو تريزوري. دونك لافونتاج ديالو سي كو كيكون هو بلافوني شويه، طالع لو بلافون ديالو طالع شويه على الفاسيليتي د كيس، وحتى هو لانكونفينيون ديالو سي كو تيكون انه لو كو ديالو طالع شويه بزاف، طالع حتى هو كيتقام عندنا شويه، هذاك كيتقام عندنا غالي. ندوزو لو موين دو فينانسمون الثالث اللي هو ليسكونت. اشنو كنقصدوا باسكونتي ان ايفي دو كوميرس؟ سيتادير اننا كنبيعوه قبل من لا دات ديشيونس. اش نفهموا بعدا اشنا هو ان ايفي دو كوميرس؟ ان ايفي دو كوميرس هو ان موين دو بايمون اللي من خلاله مثلا انا كيكون عندي دي زيفي دو كوميرس. اشنو منين كنجيب هاد دي زيفي دو كوميرس؟ كيكون عندي دي كليون كنبيع لهم السلعه، ولكن هاد لي كليون انا كنثق فيهم، كيقول لي ما كيكونوش عندهم الفلوس وكيقول لي نعطيوك ايفي دو كوميرس اللي جينيرالمون كيكون هو تريت اللي هضرنا عليها في لا فيسكاليتي، قلنا تريت اكسبتي ولا تريت ريجتي. دونك هو ان ايفي دو كوميرس كيكون ان موين دو بايمون ا تيرم. سيتادير كوا ا تيرم؟ دونك هو عنده واحد لا فورم ديال الشيك تقريبا كبر من الشيك واحد شويه. دونك كان مونسيونيو فيه لو مونطون. مثلا انا شديت من عند لي كليون ديالي، شديت من عندهم لي زيفي دو كوميرس، سيتادير اكطوالمون ما عندهمش الفلوس باش يخلصوني، كنعطيهم السلعه اون كونتر بارتي غادوز مثلا كيقول لك عطيني السلعه دابا ما نخلصك حتى على شهرين ولا 3 شهور، سيبوزون كو قال لي على 3 شهور. دونك انا شنو غادي ندير باش انني نضمن فلوسي؟ كيعطيني ان ايفي دو كوميرس كي مونسيوني فيه لا دات اللي انا خصني نتخلص فيها ديسي 3 موا. مثلا حنا في لو موا دو 11 ما غنتخلصوا حتى لو موا ديال فيفري 2022. دونك كي مونسيوني لا دات اللي انا خصني ناخذ فيها الفلوس، لو جور اي لو موا اي لاني، كي مونسيونيهم وكي مونسيوني لو مونطون وكي مونسيوني انا اللي غنستافد من هاد الفلوس هادي. وبيان سور كو هذاك لي فيت كوميرس كيتكون فيه لي دوني ولا لي زانفورماسيون ديال السيد اللي عطاهم ليا. دونك انا ملي كيكون عندي هذاك لو دوكيمون اشنو كيقصد لي هذا لو دوكيمون ولا باش اشنو كنستافد منه؟ سي كو راه بروف على انني كنتسال الفلوس لهذيك الشركه. كتوصل لا دات ديشيونس كنمشي كنديبوزي في لا بنك، كتمشي لا بنك عند هذاك السيد كتاخذ لي الفلوس من لو كونط بانكير ديالو وكتحطوا ليا في لو كونط بانكير ديالي بحال لا بروسيدور ديال الشيك. غير الفرق ما بين الشيك او لي في دو كوميرس سي كو ان لي في دو كوميرس ان موين دو بايمون ا تيرم، يعني خصني نتسنى حتى لا دات ديشيونس اللي كاينه اللي مونسيونينا في هذاك لي في دو كوميرس عاد عندي الحق نشد هذوك الفلوس. ولكن طونك هما عندي دونك انا كنتسال هذوك الفلوس، كنتسال الكليان ديالي الفلوس، ولكن ما عنديش الحق ناخذ الفلوس دابا حتى توصل لا دات ديشيونس. دونك هذا هو لي في دو كوميرس. ولكن اشنو كنقصدوا باسكونتي ان ايفي دو كوميرس؟ سيتادير انني كناخذ الفلوس قبل ما توصل لا دات ديشيونس. كيفاش كندير ليها؟ دونك نورمالمون نعطيو مثال، انني عندي واحد لي في دو كوميرس من عند واحد السيد الكليان ديالي كيسوا 10 المليون، كنتسالو 10 المليون، بعت ليه سلعه بقيمه ديال 10 المليون، كيعطيني ان ايفي دو كوميرس اللي كنقول سميوها تريت بقيمه ديال 10 المليون، ولكن فيها لا دات ديال لو موا دافريل. الا بغيت 10 المليون خصني نتسنى حتى لافريل، وانا اتفقت انا وياه باش انني ما ناخذ ديك 10 المليون حتى لو موا دافريل. انا يلا وصل لو موا ديال جانفي، انا وقفت على الفلوس، محتاج الفلوس. اشنو غادي ندير؟ غادي نشد هذاك ما عنديش الفلوس منين غادي، ما عنديش منين نجيب الفلوس. قلت غادي ناخذهم من هذاك لي فيت كوميرس. غنمشي كاع عند هذاك الكليان غيقول لي انا ما عنديش الفلوس، انا متفق معاك على لو موا دافريل على حساب الخدمه ديالو هو، دونك ما يقدرش يوجد لي الفلوس ديك الساعات، خصني نتسنى. الا بغيت 10 المليون خصني نتسنى. اشنو كندير؟ كنمشي اسكونتي لي فيت كوميرس، كنبيعو لا بنك. دونك منين كنبيعو لا بنك، دونك هو داك لي فيت كوميرس فيه 10 ديال المليون، لا بنك ما غتعطينيش فيه 10 ديال المليون، غتعطيني فيه قل من 10 المليون. علاش؟ حيت قبيله قلت لكم انا واحد السيد كنجيب من عنده اون سوم دارجون، خصني نخلص ليه لو كو، خصني نخلص ليه ان كو، خصني نخلص ليه لا كونتر بارتي ديال هذاك السيرفيس اللي عطاني. دونك انا هذاك عطيته هذاك لي فيت كوميرس فيه 10 المليون، دونك هو خصو يعطيني. الا عطاني 10 المليون هو ما ربح، الا لا بنك عطاتني 10 المليون ما ربحها معايا والو. دونك كتحسب واحد سكون ابيل ليسكونت اللي هي كتكون واحد لا فورميل غنشوفوها باغ لا سويت. من داكشي اللي خرج ليها هي العموله ديالها ولا لو بورسونتاج ديالها اللي غتربح معايا. دونك توجور ليسكونت كتخرج ليا لو مونطون اللي كنشد انايا قل من لا فالور ديال داك لي فيت كوميرس. سيتادير كو ان هاد في ليكزامبل ديالنا لا فالور ديال لي فيت كوميرس كتسوى 10 المليون، انا لا بنك غتعطيني قل من 10 المليون، غتعطيني
allez supposons que 9 المليون مثلا المليون كلها خداتها عموله ديالها ça dépend la formule اللي غادي نخدموا بها. دونك حنا غير بور سامبليفي ليكزومبل ديالنا والكالكول باش نفهموا اشنا هو البرانسيب ديال لي سكونت كنعطيو دي شيفر غير هكذا غير او هازار. دونك قلنا انا الا بغيت 10 المليون ولا لا فالور توتال ديال هذاك لي في كوميرس خصني نتسنى لا دات ديشيونس وانا ما نقدرش نتسنى لا دات ديشيونس حيت وقعت ليا واحد شي حاجه امبريفيزيبل ما توقعتش انني نطيح في واحد لا سيتوياسيون ولا واحد لا كريز احتاجت فيها الفلوس. خصني منين نجيب الفلوس كنمشي كنبيع هذاك لي في كوميرس هي كان اسكونتي كنبيعو قبل من لا دات ديجيونس. دونك في هذا لو مومون انا منين عطيت لي سكونت لهذيك لا بنك عطاتني ماشي لا فالور نومينال ديالها عطاتني لا فالور اكطويل ابري لي سكونت. دونك منين حسبنا لي سكونت شحال خرجت داك لا سوم ديال لي سكونت خداتها هي العموله ديال لا بنك غتنقصها ليا من 10 المليون لو ريست كتردوا ليا. سوبوزون قلنا هنايا العموله ديالها ولا لي سكونت سوات مليون دونك 10 ناقص 10 المليون ناقص مليون غتبقى ليا 9 المليون هي اللي غادي ناخذ. دونك انا بما انني ما قدرتش نصبر حتى لو موا دافريل سوبورتيت واحد لو كول اللي كيسوى 10000 درهم اللي هو مليون عوض ما نتسنى حتى افريل نشد 10 المليون. انا في جانفي بعت هذاك لي فيت كوميرس وشديت فيه غير 9 ديال المليون. في هذه الحاله لو كو تقام عليا بمليون. دونك هنا فين كتكون لامبورطونس باش انني كنمينيميزي كندير اون بون جيستيون باش نمينيميزي انا لي كو ديالي. كون كندير اون بون جيستيون فينانسيير ما غنحتاجش لهذيك 10 المليون ديك الساعه ما نحتاجش الفلوس باش ناسكونتي لي فيت كوميرس قبل ما لا دات ديشيونس ديالو. دونك وغيكونوا عندي الفلوس موجودين غنقضي بهم الغرض اللي عندي وغنخلي داك لي فيت كوميرس دو كوتي حتى توصل لا دات ديشيونس عوض ما نشد فيه 9 المليون غنتسنى شهرين وغادي نشد فيه 10 ديال المليون. دونك هذه هي لي سكونت ديال لي زيفيت كوميرس. ندوزو نشوفوا لو كاتريام موين دو فينانسمون ا كور تيرم اللي هي موبيليزاسيون دو كريونس ني ا ليترونجي. سي لا ميم شوز كو لي سكونت تقريبا بحال غير هو ديجا اجيو نديطايو هاد الموبيليزاسيون دو كريونس ني ا ليترونجي. دونك اشنا هي اون كريونس ديجا اون كريونس هي انني الكريونس في لا كونطابيليتي سي كو انني كنتسال واحد الكليان ولا واحد المجموعه ديال لي كليون ديالي كنتسالهم الفلوس. سيتادير كوا كنتسالهم الفلوس كنبيع لهم السلعه ومازال ما خلصونيش حتى من بعد. Donc, elle dit créance née à l'étranger. Donc, une créance née à l'étranger. Donc, la société est installée au Maroc. Donc, la créance née à l'étranger. يعني درت على برا ديال المغرب. Donc, les clients ديالي ils sont installés à l'étranger. Donc, أنا بعت لي des étrangers supposons installés des clients installés de différents pays à part le Maroc. Donc, كنسالهم الفلوس. Donc, les créances ديالي كاينين à l'étranger. اشنو كندير لهم انايا؟ كندير لهم لا موبيليزاسيون. c'est-à-dire quoi كنموبيليزيهم؟ سي كو كنحولهم من عندي انا لواحد لاجون ايكونوميك واحد اخر. سوبوزون هذاك الفورنيسور كنقول ليه كيجي عندي هذاك كنمشي عند داك الفورنيسور كنقول ليه بغيت نتقدم عندك هذه السلعه هذه كيقول لي لو مونطون اكس كنقول ليه راه ما عنديش اون ليكيديتي ولكن غنعطيك لي كريونس ديالي. ولي كريونس كيفاش كيكونوا عندي سو فورم دي زيفي دو كوميرس دي تريت. انا كنبيع للكليان ديالي ولكن باش نضمن الفلوس ديالي كيخصو انا عطيتو السلعه باش نضمن الفلوس ديالي كيعطيني دي زيفي دو كوميرس كيقول لي هكا افي دو كوميرس تسنى تاع لا دات اكس وتخلص تاخذ فلوس. دونك انا عندي دي زيفي دو كوميرس مثلا حتى لو موا دافريل انا الفورنيسور بغيت نتعامل معاه في جانفي ما عنديش الفلوس كنقول ليه نخلصك بلي زيفي دو كوميرس اللي عندي. الى قبل بيان سور غالبا ما غاديش يقبل ولكن حنا المهم البرانسيب ديالنا هو نشرحوا شنو هي موبيليزاسيون دو كريونس ني ا ليترونجي. دونك انا نورمالمون انا اللي كنتسلك ليا الفلوس غادي نقول ليه اسي الفورنيسور ما عنديش لا ليكيديتي هادوك لي زيفي دو كوميرس اللي انا شادهم على الكليان ديالي غنعطيهم ليك نخلصك بهم وتبقى انت كتسلك الكليان ديالي انايا. دونك نورمالمون لي كليون ils doivent me rembourser انايا ولكن بيسكو غنترونسفيري ليه ولا غنخلصوا بهذوك لي زيفي دو كوميرس عوض ما الفلوس يدوزوا للكونت ديالي غيدوزوا للكونت ديال هذاك لو فورنيسور. دونك انا خديت السلعه ديجا في الاول بعت السلعه للكليان ديالي عطاني لي زيفي دو كوميرس باغ لا سويت خديت السلعه من الفورنيسور وفي بلاصه ما نتسنى حتى يعطيوني لي كليون يعطيوني الفلوس ديالي عاد نخلص الفورنيسور ما باش يصبر عليا. دونك عطيتو لي زيفي دو كوميرس باش هو يتسنى لي كليون توصل ديك لا دات ديشيونس ويتخلص في بلاصتي انا. ولكن هنا اشنا هو لوكو حتى هو بيان سور كو هذاك مثلا الا كانت عندي لا فالور ديال لا مارشانديز اللي كتسوى اكس دونك هو غياخذ من عندي لا سوم ديال لي زيفي دو كوميرس كتساوي ايغريك ماشي كتساوي اكس و ايغريك بيان سور كو كبر من اكس في هذه الحاله هذه. علاش؟ حيت هو غيصبر هذيك الوقيته
كامله حتى توصل لا دات ديشيونس غادي تخلص. دونك خصني نزيدو حتى هو واحد العموله اللي كنت غادي نعطي لا بنك الا اسكونتيت انا دوك لي زيفي دو كوميرس. دونك الا كانت مثلا ديك السلعه كتسوى 10 المليون خصني نعطيها انا واحد 12 مليون ولا 13 مليون ديال لي زيفي دو كوميرس لا فالور ديال لي زيفي دو كوميرس. هادشي باش يقبل انه يبيع لي السلعه ويتخلص من عندي بهاد لو موين ديال موبيليزاسيون دي كريونس ني ا ليترونجي. نشوفوا دابا اشنا هما لي زافونتاج و لي زانكونفينيون ديال ليسكونت وديال موبيليزاسيون دو كريونس ني ا ليترونجي. ديجا راه نفس البرانسيب سي كو انا جو ترانسفير لا كريونس من عندي لعند واحد اخر. دونك لافونتاج سي كو انني كنتهنى من لو ريسك كوميرسيال ديال لو نون بايمون. او ديجا ما غندخلش في الديتاي ديال لو ريسك كوميرسيال اشنا هو، راه ديجا كاين في لي فيديو بريسيدونت خصكم ترجعوا ليهم باش تفهموا مزيان شنو هو لو ريسك كوميرسيال ولا لو ريسك ديال لو نون بايمون. دونك عوض ما انا نتسنى لو كليون حتى توصل لا دات ديشيونس ونتخلص انايا، لا كنضمن كنشد الفلوس وكنترونسفيري هذاك لو ريسك لواحد اخر. كنعطيه في ليسكون في لو كا ديال ليسكونت كنترونسفيريه لا بنك، وفي لو كا ديال الموبيليزاسيون دو كريونس ني ا ليترونجي كنترونسفيريه لهذاك لو فورنيسور. دونك عوض ما انا نبقى في الشك واش هذاك الكليان غيخلصني ولا لا، هذاك لو فورنيسور هو اللي كيبقى في الشك واش لي كليون ديالي واش غيخلصوه ولا لا. بيان سور كو الا كانت لا سيتوياسيون ديالهم بقاو خدامين مزيان راه غادي يخلصوه، سينو يقدروا يديروا فايت هذاك الفورنيسور غيضيع. في هذا لو كا ديال الفايت ما غنضيعش انايا، حيت انا فاش كنت كنتسالهم الفلوس دوك الفلوس باش اللي كنت كنتساليهم خديت بهم سلعه، ودوك لي زيفي دو كوميرس اللي كنت شاد عليهم خلصت بها هذاك لو فورنيسور. دونك هذاك لو فورنيسور لا قدر الله الناس داروا فايت هو اللي غيضيع في الفلوس، حيت انا خديت لا كونتر بارتي بالسلعه. دونك انا لافونتاج سي كو انا كان ترانسفيري لو ريسك ديال لو نون بايمون. يعني انا ما باقيش كنحس كنقول انا خايف من لي كليون ديالي واش غيخلصوني ولا ما غيخلصونيش، حيت انا دو فاسون خديت السلعه مقابل هذوك لي زيفي دو كوميرس اللي كنت شاد. هذا لافونتاج. لي زانكونفينيون سي كو كيتقاموا عليا حتى هما غاليين. دونك انا كيف قلت لكم توتالور في ليكزامبل ديال ليسكونت انا عندي افي دو كوميرس ب 10 المليون بعتو لا بنك عطاتني فيه غير 9 المليون. وديجا بوغ الموبيليزاسيون دو كريونس ني ا ليترونجي انا عندي خديت سلعه ب 10 المليون ولكن خلصتها بون سوم توتال ديال لي زيفي دو كوميرس بواحد 11 مليون ولا 12 مليون ولا 13 مليون، زادت عليا خديت سلعه غاليه بزاف. دونك ان كو حتى هو تري الفي. دونك هذا هو لانكونفينيون ديالو. و لا موبيليزاسيون دو كريونس ني ا ليترونجي غالبا في لا براتيك اون رياليتي ما كتكونش، ما كيقبلش حتى حد ما غيقبل انه ياخذ ان ريسك ديال لو نون بايمون. حيت لا ريلاسيون مع الكليان ديالي انا عندي اون بون ريلاسيون مع الكليان ديالي، انا كنثق فيهم غيخلصوني، الوغ كو داك الفورنيسور ما كيعرفش الكليان ديالي انايا. دونك ما كاينش عنده اون غارونتي ولا ما عندوش ديجا تعامل مع الكليان ديالي، ما غيعرفش واش غيخلصوه ولا لا. دونك كاين عنده لو ريسك طالع، ما غيقدرش انه يريسكي وانه ياخذ هذوك لي زيفي دو كوميرس ويعطيني السلعه نخلصو ديك الساعه يدير معايا اونغاجمون اخر بيني وبينو ديك الساعه، حيت انا كنتعامل معاه وهو كيتعامل معايا. دونك هادشي اون رياليتي، ولكن في لا تيوري هادشي اللي كنديرو. بقى لينا لو ديرني موين دو فينانسمون ا كور تيرم اللي هو لا فاكتوراج. اشنا هو لا فاكتوراج؟ سي تو سامبلومون الا فهمنا ليسكونت وفهمنا الموبيليزاسيون دو كريونس ني ا ليترونجي غنفهموا لا فاكتوراج. لا فاكتوراج اشنا هي اون سوسيتي كتسمى، كنشوفوا اون سوسيتي ديال لا فاكتوراج اللي كنبيع ليها لي زيفي دو كوميرس اللي انا جامع. دونك انا محتاج الفلوس، مشيت عند لا بنك ما سلكتنيش هذيك القضيه ديال انني نبيع هذوك لي زيفي اسكونتي لي في دو كوميرس عند لا بنك، ما خداماش ليا. كندير الموبيليزاسيون دو كريونس ني ا ليترونجي، الفورنيسور ما باش يقبل. اشنو كندير؟ كنمشي لون سوسيتي دا فاكتوراج. هاد لا سوسيتي لا سبيسياليتي ديالها شنو هي؟ سي كو انها كتشري من عندك لي زيفي دو كوميرس. دونك انا عندي بزاف ديال لي زيفي دو كوميرس، مشيت لا بنك ما قبلتهمش ليا، الفورنيسور ما بغاش، كنمشي كنقلب على اون سوسيتي دا فاكتوراج كنقول لها نبيع لك لي زيفي دو كوميرس ديالي. منين كنقول لها نبيع لك لي زيفي دو كوميرس ديالي سيتاتير خصها تعطيني لا ليكيديتي، او بيان سور ما كتعطينيش لا ميم فالور ديال لي زيفي دو كوميرس اللي جبت لها 10 المليون تقدر تعطيني 8 تقدر تعطيني 9 على حساب، كتحسب الكالكول ديالها هي السوق هذاك عندها تريتمون بوحدو ديالها، كدير لا بروسيدور ديالها. داكشي اللي شاط ليا كتعطيه ليا. بيان سور كتكون لابار كبيره بزاف، ميمكنش نعطيها افي دو كوميرس ب 10 المليون وتعطيني فيه غير 4 ولا 6 ولا 5 ولا 7. دونك خصنا نكونوا عاوتاني ريزونابل. دونك عطيتها مثلا 10 المليون غتعطيني مثلا واحد 8 ولا 9، دونك خصها تاخذ حتى هي العموله ديالها. هذيك العموله حيت هي اللي غتاخذ لو ريسك ديال لو نون بايمون، حيت انا خديت الفلوس وهي خدات لو ريسك ديال لو نون بايمون وخدمت معايا. سي لو سيرفيس ديالها، الربح ديالها الله يسهل عليها. دونك لا سوسيتي، دونك قلنا لا فاكتوراج سي كو كنبيع لي زيفي دو كوميرس اون سوسيتي سبيسياليزي في لا فاكتوراج، كتشري من عندي لي زيفي دو كوميرس. علاش كاين فرق ما بين لي سكونت؟ فين كيكون الفرق ما بين لي سكونت
aux mobilisations de créances nées à l'étranger ou la facturage. C'est le plafond عاوتاني. Les comptes, la banque ما غتخدمش معايا بواحد le montant كبير بزاف. كاينه une limite. Donc cette limite il est pas précise في la théorie. Donc كل banque شنو كدير على حساب la situation financière ديال la société وعلى حساب بزاف ديال les éléments. هادشي في la pratique. La mobilisation de créances nées à l'étranger, le plafond ديالها كيكون طالع شويه على l'escompte, على le moyen تالت. ملي كنقولوا la facturage, c'est un montant عاوتاني un plafond طالع بزاف عاوتاني على la mobilisation de créances nées à l'étranger. Donc en principe, ملي كنهضروا على les moyens de financement à court terme, قلنا الاول هو الفاسيليتي دو كيس، الثاني هو الكريدي دو تريزوري، الثالث هو l'escompte، الرابع هو الموبيليزاسيون دو créances nées à l'étranger، والخامس هو la facturage. كل ما نزلنا من لو بروميير موين حتى لو سانكيام موين، لو موين ولا بلوتو لو بلافون كيطلع ديجا اكبر بلافون هو لا فاكتوراج، اصغر بلافون هو فاسيليتي دو كيس. دونك قلنا لي زافونتاج و لي زانكونفينيون سي كو انا البلافون كيكون طالع من واحد من الخامس le premier. وقلنا les inconvénients c'est que كيكونوا لي كو ديالهم طالعين بزاف وما نقدرش مثلا كاينين دي فوا شي حوايج ما يقدروش يحققوا ليا هذاك لو موين اللي بغيت انايا. دونك حتى لهنا غادي نحبسوا لا فيديو ديالنا. شفنا جوسكا بريزون اشنا هما لي مويان دو فينانسمون ا كور تيرم وشنا هما لي زانفورماسيون كو جو دوا شيرشي في لي لانسي ديكزارسيس كي تريت ولا ان كا كي تريت لي مويان دو لو دوزيام شابيتر اللي هو لي مويان دو فينانسمون. دونك الا كان عندنا ان كا براتيك اللي كيهضر على لي مويان دو فينانسمون بهذا ليسبري هذا خصني اناليزي، خصني نعرف واش كيهضر على لي مويان دو فينانسمون ا كور تيرم ولا لي مويان دو فينانسمون ا لون تيرم. الا كان كيهضر على لي مويان دو فينانسمون ا كور تيرم خصني نعرف واش كيهضر على لو بروميير، واش انا غنحتاج لو بروميير موين ولا لو دوزيام ولا لو تروازيام ولا لا كاتريام ولا سانكيم. هادشي كامل باش كنجاوبوا عليه كنديروا هاد الاناليز هادي، كناناليزيو لي دوني وكنشوفوا شنو هما لي دوني ودوك ديك الاناليز اللي درت غاتوريونتيني فيغ لا بون ريبونس. دونك نتلاقاو في لا فيديو بروشين ان شاء الله اللي غنتريتيو فيها لي مويان دو فينانسمون ا لون تيرم.